بلاك ستار كاينه الساعة اللي كتباع ب 150 درهم، 140 درهم، وإلا جيتي عندنا غادي تاخديها بنص الثمن، نص الثمن. وعارف اش كنقولوا، فيهم موديلات زوينين. انتم ضربوا لي على هاد الموديلات هادو، اللهم بارك، ونص الثمن. هانتوما ضربوا لي على هاد الموديل هذا، كاين بزاف ديال الموديلات غادي نحاول ندوزهم لكم. هانتوما شحال باش تاخذوا هادي؟ هانتوما كاين هاد الموديلات هادو، وكاينين هادو موديلات زوينين اللهم بارك، وبالثمن زوين. هانتوما وكاين هاد الموديلات هادو. هانتوما حنا كنحاولوا نديروا معكم الثمن زوين وموديلات زوينين. هانتوما ضربوا لي على موديل كي داير، ضربوا لي على هادي اللهم بارك. هانتوما كاين بزاف ديال الموديلات، المهم غادي نحاول ندوز لكم شي وحدين فيهم. هانتوما شوف، ضربوا لي على موديل كي داير هادي. الا مشيتي للسوق شحال باش غادي تاخديها؟ هادي غادي تاخديها بواحد 150 درهم، 170 درهم، هادي اللي هي 3400 ولا 3600 باش غادي تاخديها. وعندنا لا، عندنا ما غاديش تيقي الثمن ديال هادي ملي نقول لك الثمن، وباقي غنقول لكم الثمن ديالها وغادي تصدموا. هانتوما غادي نحاول ندوز لكم شي موديلات اللي هما قراب عندي هنايا باش ما نطولش لكم في الفيديو. غادي نحاول ندوز لكم غير شي موديلات، خليكم معايا باش تعرفوا الثمن ديال هادي. عجبتك شي حاجة صيفطي لنا في هذا الواتساب هذا، قناة الواتساب غادي تلقاو في اول تعليق فيها موديلات بالثمن ديالهم، ومرحبا بكم عندنا. شوفوا اللهم بارك، ضربوا لي على الساعة كي دايرة، ضربوا لي على الساعة وعلى ال design، كلشي غادي يلبس، كلشي غادي يلبس مع بلاك ستار، كلشي غادي يلبس. هانتوما اللهم بارك، موديلات زوينين واعرين بالثمن زوين. هانتوما ضربوا لي على الساعة كي دايرة، والثمن ديال هادي كتبقى لكم ب70 درهم، 70 درهم غادي تاخد 1400 ريال غادي تاخدي هاد الساعة هادي. كنحاول نقول لكم الثمن بالريال حيت كاين اللي ما كيحسبش بالدرهم. هانتوما اللهم بارك، ضربوا لي على ال finition، على الخدمة كي دايرة وعلى الساعة كي دايرة، سولوا عليها شحال دايرة هادي. هادي راه première ماشي ال deuxième ديالها. هانتوما اللهم بارك، سولوا على هادي شحال دايرة، ومرحبا بكم عندنا. قناة الواتساب غادي تلقاوها في اول تعليق.